السلام عليكم متابعينا الكرام، مرحبا بكم لمشاهدة كل مباريات وأخبار المنتخب المغربي. كل ما عليك هو الضغط على like لهذا الفيديو والاشتراك في قناة مروكي سبورت، وأهم شيء تفعيل جرس التنبيهات لتكون أول من يتوصل بالجديد فور نشره. السلام عليكم. اول حاجة غادي نقول لكم شكرا. يمكن السابقات ما كانتش عندنا في المغرب وجيتو تسندونا، donc merci beaucoup. ان شاء الله نكونوا à la hauteur ديال les efforts ديالكم وديال الجمهور ديالنا. على الماتش ديال تنزانيا، بحال اللي شفتو depuis début la compétition ما كانش ماتش ساهل، كان بزاف des surprises. الماتش الاول souvent مهم باش ندخلو في la compétition. غنديرو بحال ديما، بحال في اي compétition اللي كنلعبو، غندخلو باش نجيبو les 3 points ان شاء الله، باش نبداو مزيان la compétition، باش نهزو الثقة من الاول. الحق ça va être un match différent ديال الماتش اللي لعبنا في تنزانيا في كاس العالم. Nouvelle compétition، nouvelle motivation ليهم، s'adapter aux conditions تا هما. Mais الحمد لله on est préparé pour ça. دابا on a bien travaillé علينا 15 يوم. Je pense que le groupe ça fait.